السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة تاعي. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي تشوفوا معايا اسهل وانجح وصفة البانيني اللي نديروها في الدار وتجي بنينه بزاف. ان شاء الله غادي تنال الاعجاب تاعكم الوصفه. البنات ان شاء الله تدعموني باش القناه تاعي تطلع ونحقق الشرط الثاني وما تنسوش ديروا لي لايك لا فيديو. خليكم مع لا فيديو، انا ما نطولش عليكم. هنا باش ما يكونش لا فيديو طويل، دونك هنا درت بلون دو بولي سكالوب وقطعتهم دي بتي كارو، فوالا قطعتهم صغار. ودرت لي زيبيس. دونك الحاجه الاولى درت الياغورت ناتور طبيعي، ودرت الكركم، ودرت فلاكحله، ودرت سكنجبير، ودرت الكوري. فوالا ما عندكش الكوري تستغني غير بالكركم كركيمه. ودرت الثوم، درت دو غوستاي رابيتهم فوالا. ودرت زوج مغارف كبار تاع زيت زيتون. هنا لا ماريناد هذه هي اللي درتها. غادي درك نخلط الكل مع بعض. درت الملح بيان سور وغادي نخلطهم باش درك. هي الحاجه الاولى انا بديت من هذه باش تتشرب لي بيان البولي تاعي، تشرب لي لا ماريناد. وراني ندير فيها انا مع الصباح، دونك غادي نخليه كاع لا جورني باش كيما يقولك يبخن هذيك لا ماريناد. هنا غادي نفوتو نديرو لا بات تاع البانيني تاعنا تاع الخبز. هنا برومييرمون درت 8 غرامات تاع خميره الخبز وقيس مغرف كبيره تاع لا لوفير بولانجير خميره الخبز، ودرت عليها 2 مغارف تاع الماء فوالا كبار. وغادي نخليها باش ما تقعدليش هكا حبيبات، نخليها تتفاعل شويه. وهنا درت لا فارين، درت كما راكم تشوفوا 500 غرام دو فارين فوالا 500 غرام دو فارين. هنا غادي نزيد بتيت كويير دو سيل، هنا مغرف صغيره تاع ملح كما راكم تشوفوا. دو كويير سوب دويل دوليف، 2 مغارف كبار تاع زيت زيتون. ما عندكش زيت زيتون ديري الزيت العادي. الوغ ابخي ما تفعلت لي الخماره كما راكم تشوفوا غادي نديرها هنا بسم الله. دونك غادي عندي هنا 300 مليلتر تاع الماء، 300 مليلتر دو تيات يكون دافي. هنا غادي نزيد عليه الماء باش نهود لك فوالا. دونك نروحو انا غادي نخدمها بالبيتخان، ما عندكش بيتخان خدميها بيدك شوا تعجنيها مليح. غادي نبدا نعجن كومونس بيتخير. والبنات الماء نبقاو نزيدو بتي بتي، نزيدو الماء غير بشويه. البنات هذه هي لاباط اللي نتحصلوا عليها، تجي شويه تتلصق غير شويه فوالا. بعد ما عجنتها مليح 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 تجي السوب. شوفوا كيفاش راها خفيفه ما شاء الله. الو بون هنا غادي نغطي عليها ونخليها تخمر حتى لي تضاعف الحجم تاعها. شوفوا ابخي ما طلعت لي خمرت بيا. غادي نديكانتيها دروك وغادي ندير دي بول. شوفوا معايا هنا. دونك درت خرجت لي يخرج لكم 8 بانيني 8 بياس. كل وحده درت الغرام تاعها، درت فيها 100 غرام 100 غرام كل وحده تخرج لكم. اللي درتو 90 غرام لا تبغون شويه صغار تخرج لكم 10 تاع البانيني. شوفوا لاباط ما شاء الله طريه
درك راه طلق هذاك لي بول. نستعينوا دائما بلا فارين. هنا نبداو نلوو هكا. نقلعوا ليكسيدون تاع لا فارين. وهنا نغرقو هكا. ابخي ما فاصونيت لي بانيني تاوعي كما كنتو تشوفوا راه باقي يدير لو غاست مكمله. دونك ندخلوهم، انا غادي نديرهم غير في الفور يخمروا على خاطرهم حتى يضاعف الحجم تاعهم. اي جو ريفيان ابخي ما كما كنتو تشوفوا خمروا لي. غادي درك باش ندخلهم يطيبوا غادي من بعد يجينوهم من الفوق غير بالماء. نبدا نديرو ليجيرمون. الوغ دونك غادي ندخلهم يطيبوا على 180 درجه 180 دوغري بوغ 10 مينوت با بلوس. البنات غادي طيبوهم واحد 10 دقائق ما تزيدولهمش. لازم 10 دقائق. المهم لازم يكون تخلوهم بيض. البان تاعنا يقعد بيض بلون باسكو غادي ابري نفوتوهم في لا ماشين بانيني. فوالا دونك غادي نولو نطيبو البولي تاعنا ابخي 7 خليته واحد 7 سوايع. بسم الله. ما نديرو والو في المقله، ما نديرو لا زيت لا والو باسكو ديجا انا دايرين هذاك دو كويير دويل دوليف. انا درك غادي نخليه حتى يطيب كاع تماما. بالتالي انا غادي ندير له كريمه طاجيزه. هذه انا غادي نديرها عندي متواجده هذه كريم فريش فوالا ايبيس. دو بريفيرونس تكون عندكم ليكيد ديروها. فوالا شوفوا هذا الخبز يجي شباب بزاف. شوفوا كيفاش يجي. شوفوا كيف خفيف بانيني. دوك بيان سور ما غاديش نخلوها كي نفوتو في لا ماشين تاكوس يدي هذيك لا فورم تاع الاخر يزيد يطيب. فوالا خفيف فريمون خفيف بزاف شباب. نحلو غادي درك نحلهم باش بيان سور نعمروهم. فوالا شوفوا كيفاش يجي من الداخل يجي شباب. بون هنا كما كنتم تشوفوا بعد ما عمرت البانيني تاعي انا درت فيه كاين درت مايونيز هريسه مايونيز وكاين درت صوص الجيريان. المهم ودرت سالاد فيغ. فوالا دونك غادي نروحو نعمرو بالبولي. وهنا غادي نعمر لا فارس تاعي. ها هي راها طابت. هنا نعمر بسم الله. وهنا غادي نزيد انا لي طرونش تاع لي مونطال. فوالا كيما هكا.
ابخي نفوتوهم في لا ماشين. فوالا بون هنا البنات لا ديرنيير ايطاب غادي درك كما راكم تشوفوا غادي نديرها في لا ماشين طاكوس نفوته ونخليه حتى يدي هذوك لي طخي تاع الطاكوس يزيد يطب لنا البان والطاكوس باردون والبانيني تاعنا يكون واجد. فوالا جيسبر كو لا فيديو يكون عجبكم، نتمنى ان شاء الله الى عجبك اختي الوصفه وكلش يكون عجبك. ما تنسيش ديري لي لايك، ما ترديش وديري لي لايك اختي عاونيني. وكما يقول لك باش نحقق الشرط الثاني مازالني راني في عام ما كملتش الشرط الثاني. ربي يجازيك اختي الى عاونتيني. وان شاء الله اللي راح تسمع فيا وتشوف الفيديو ماهاش مشتركه ان شاء الله اختي تشتركي في القناه تاعي وما تنسيش تضغطي على الجرس باش يوصلك دائما جديد. وان شاء الله نكون دائما في حسن ظنكم ان شاء الله. ونقول لكم لا بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.